صباح الخير ومساء الخير، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبصحة جيدة. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش اشرف حكيمي فاجئ المغاربة بواحد الجولة في الشوارع ديال المدينة ديال الدار البيضاء. في شنو؟ ماشي بطوموبيلته ولا في طاكسي. اشرف حكيمي شد طاكسي في المدينة ديال الدار البيضاء، والتفاعل ديالو والعفويه ديالو مع الناس. تخيل معايا اشرف حكيمي النجم العالمي ديال الكره كيهبط للشارع وسط المدينة ديال الدار البيضاء وكيشد طاكسي بحالو بحال اي مواطن. لحظات غير عادية وكتخليك تحس بالقرب ديالو والتواضع ديالو مع الناس. وبقاو معايا نشوفوا كيفاش دازت هذه الجولة في المدينة ديال الدار البيضاء. وقبل ما نبداو بغيت نقول لكم اي واحد باقي ما دارش like، باقي ما اشترك في القناة، فهذه هي الفرصة، دير واحد like واشترك في القناة وخلي لنا شي commentaire زوين بحالك. مول الطاكسي بعدا لقاه فاش يهضر بعدا في واحد الموضوع يدي واحد 5 سنين. اي واحد طلع معاه يقول ما هذه الطاكسي باش تصور اشرف حكيمي. شحال النمرة ديال الطاكسي؟ 3768. المهم تحية لمول الطاكسي هذا، طاكسي 3768، تحية لك من هذا المنبر. ياك بعدا تهليت لينا في اشرف حكيمي واخا ضيع لينا واحد البيلانتي ذاك النهار. الزريعه خداوها من عند مول الزريعه، صراحة plan. هذا راه اشهار الانوي غير بالفن، فهمتي؟ اشهار غير بالفن ديال انوي. كنقول تقريبا تقدر تكون هذه دابا شي 3 ديال الصباح، حيتاش ما يمكنش الدار البيضاء تكون خاوية بهذا الشكل هذا، ما يمكنش مع ديك 10 على 11 ما يمكنش تكون خاوية بهذا الشكل. قلت تقدر تكون ديك 3 4 ديال الصباح بحال هكاك، فهمتي؟ حيتاش ما يمكنش تكون غادي في طاكسي وكتخرج راسك من الدجاج وكتصور وما يطيرش لك التليفون من يدك، راه ما يمكنش. ودابا غادي نشوفوا ردة الفعل او التعاليق ديال اللعابه ديال المنتخب على ال post اللي حط اشرف حكيمي في الانستغرام اللي حط فيه التصاور ديالو مع الطاكسي في الدار البيضاء. غادي نشوفوا اول واحد اللي كتب ليه هو امير ريتشاردسون، كتب ليه c'est combien pour aller à اكادير. هو جاوب اشرف حكيمي قال ليه 500 درهم. صراحة دار مع المزيان. المهم الا بان لكم واحد التعليق كيقول ليه ديما top اشرف، ما ديوش عليه، فهمتي هذاك اللي. ونخليكم مع الصور اللي حط اشرف حكيمي في الانستغرام ديالو. اول تصويره اللي هي هادي صراحة ناضيه، ثاني تصويره اللي هي هادي، وثالث تصويره اللي هي هادي، ورابع تصويره اللي هي هادي، وخامس تصويره اللي هي هادي، وسادس فيديو حط هو هذا، وسابع تصويره حط لي هادي مع الاخ ديالو، وثامن فيديو حط اللي هو هذا. الدار البيضاء كاملة كتبان لك من الفوق، كازابلانكا، المسجد ديال الحسن الثاني، صراحة منظر بانورامي. واخر تصويره حط لي هادي، صراحة اشرف حكيمي بهذا اللبس اللي كيدير والتصاور اللي كيدير كيبين بلي راه عايش في 1980 ولا 1970، ولكن صراحة راه ناضي. كيف ما قال واحد السيد في تعليق ولا واحد السيدة، ديما top اشرف. المهم راه الزيارة ديال دار اشرف حكيمي يمكن راه بالمناسبة ديال الافتتاح ديال الاكاديمي ديال باريس سان جيرمان اللي تفتحت في الدار البيضاء ولا في الرباط ولا الله اعلم. المهم ما عنديش الخبر، ما متاكدش من الخبر اللي عندي. كنطيح لي في راسي هو داك ديال ولاد الظروف، راه السينيور هذاك اللي داك خونا المغربي اللي عنده page انستغرام ديال واش دابا انستغرام ولا انستغرام ولا انستا؟ دابا هادو هما دوك المغاربة اللي مسك عليهم الله، اللي مسك عليهم الله. ولا الظروف. ما عرفتوش شنو. المهم واحد المغربي like ساكن في شي عروبيه or something and كيلعب كره. L'anglais ما بقاتش ديك français مع الدارجه، ولا دابا l'anglais مع الدارجه. ساكن في شي عروبية like something and like كيبدا يتيري كوفرات هذاك الشيء and like بدا and recently يلا سينا مع توارقه ولا شي حاجة بحال هكا جنون، like خلق راسو station. Exactement، انت درت. دابا كان كيسحب ليه واش غايقول لي سينا مع الارسنال ولا سينا مع تشيلسي ولا ريال مدريد، قال لي سينا مع التوارقه. واش بصح بدا هاد الهضرة هادي بصح ولا الظروف سينا مع التوارقه؟ واش لولا الظروف بعدا في راسو هادشي ولا ما في راسوش؟ خيلوا له الظروف. واش فراسك هاد الهضرة ولا ما فراسكش؟ انا اخويا بدا ما فراسيش. اي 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 عيش نهار الصباح اخبار. شوفوا عبد الله طيبت ليها مقلة ديال الدجاج، وهذه ديالها ديال الفلاطريه وفيها كلشي، شفتوا؟ وهذه ديال هذه. واش دابا هي طيبات لراسها مقلة ديال اللدن بالعطريه والقوام ديالها كامل، ومشات طيبات لها مقلة ديال la dinde. واحد الدري صاحبي الله يذكرو بخير، تا هو باغي تا هو اللي ربي، فهمتي، باغي حتى هو يولي مش. دابا كيكون في خاطرو كون غير كنت مش. سيري انا ما قنعتش نطيب حتى لراسي، شتي انا في العكز باش نطيب لراسي، خليني نطيب لشي مش ولا نطيب لشي واحد اخر. ايلاينر وداكشي معنا اصلا عينيا مجبدين، فهمتوا؟ و voilà عينيا زوينين تبارك الله ما شاء الله. انا عينيا كانوا خضرين فاش كنت صغيرة وما كان ما مرقتيش، الله ما مرقتي بالله. انت من الفصيله ديال الهاسكي ولا الفصيله ديال المشاش ولا الفصيله ديال الدب القطبي ولا شنو؟ ما قلتي قهويين، ما قلتي عسليين، ما ني direct خضرين، نيشان قلتي خضرين. قالوا لي مازال بديتي تكبري غيرجعوا زعما. قلت لك مازال غيرجعوا خضرين، فهمتي؟ كانوا خضرين ولاو كحلين وغادي يعاودوا يرجعوا خضرين. اش مفصلة انت؟ راه غلبني الطرح الاول ما رضيتش. go ما شاء الله. هادي فاش كان عنده تستوستيرون، فاش كان عنده تستوستيرون هابط. دابا قال لك ولا عنده تستوستيرون طالع. والله الا ما شاء الله. بارك الله. لا go حل لي ال race اصاحبي. انا كنعطيك فين تشوف تلعب. go go. ناري وكيتعصر. شتي الفرق دابا بين واحد كيتريني الحديد والفرق بين واحد كيضرب ال dopage، كيدير ال dopage، هذا هو الفرق. مع العلم ان هذاك هاد السيد اللي لابس الابيض راه ما شاد لا في طبله لا في والو، غير بحال هكا وجالس. اما هاد مستر كبيده راه كيشد في الطبلة. شو دابا طاحوا الطبلة صاحبي، بغا يجرو كامل. طاحوا الطبلة صاحبي. school عبدو قول لهم احاول مستر كبيده التستوستيرون عندك ماضي نشينا school ديال زمان. ناضي ناضي تبارك الله. الله يسلمك. المهم الفيديو هنا غيسالي، نتمنى يكون عجبكم الفيديو وما تنساوناش بواحد ال like، تبارطاجيو الفيديو وعلاش لا شي commentaire، ونشوفكم في الفيديو الجاي.